تعد زكية جورج أول مطربة غنت في إذاعة بغداد بعد تأسيسها، وتميزت بأغانيها البغدادية الشجية. ومن أغانيها الشهيرة طير لا توكر نصحك طير، قلبي خلص والروح ملت، أنا منقولا من الولف يا حافر البير يا هلي تاذيني، يا من تعب يا من شقى، كل ما ردت بيش بلشت، شقول على حظي، يا بلبل غني لجيرانك، وين رايح وين، وغيرها من الأغاني التي ما تزال تغنى حتى وقتنا الحاضر، والتي كان لها صدى واسع الانتشار. وبمحنة الحب بلاك جابك دي كل دلاك، وبمحنة الحب بلاك هيهات تنفعنا دماغ، ما يفيد وياك التفكير. طير طير ما توكل طير طير ما توكل، هذا بحر العشق غرق يا ولد مثلك كتير، هذا بحر العشق غرق يا ولد مثلك كتير. الحب قهر كل هموم، ما في فرح غير اللوم، الحب قهر كل هموم، ما في فرح غير اللوم، ضم الورث فيك يدوم، وهذا الحقيقة ما يصير. طير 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 ما توكل هذا بحر العشق غرق يا ولد مثلك كتير، هذا بحر العشق غرق يا ولد مثلك كتير. مستمعينا الكرام، في منتصف الخمسينات غادرت زكية جورج العراق إلى مسقط رأسها حلب، وتركت الغناء وظلت تعمل في حياكة الملابس في إحدى المعامل حتى توفاها الأجل عام 1966. تقول على حظي أنا لبنية، تقول على حظي أنا لبنية، رجلي تزوج فوق راسي مرية، رجلي تزوج فوق راسي مرية. رجلي تزوج فوق راسي برا، شلون شلون العيشة هالمرة، رجلي تزوج فوق راسي برا، شلون شلون هالعيشة هالمرة، مثلي حلوة وشاطرة وهم حرة، مثلي حلوة وشاطرة وهم حرة، بالحسن أشبه بيت الحورية، بالحسن أشبه بيت الحورية. شغل على حظي أنا لبنية، رجلي تزوج فوق راسي مرية.
مستمعينا الكرام، قبل إعلان الدستور العثماني عام 1908 وانفتاح الحياة الاجتماعية بعض الشيء، كانت المسارح تشيد في المقاهي نظراً لارتياد الجمهور هذه الأماكن طلباً للترفيه، وتعتبر مقهى 7 في منطقة الميدان من أولى المقاهي التي شيد أصحابها فوق سطحها الصيفي مسرحاً قدمت عليه بعض العروض الفنية. وقد ارتأت بلدية بغداد بعد زمن طويل تشييد مسرح الرقص والغناء ترفيهاً عن السكان. مستمعينا الكرام، ارتأت بلدية بغداد بعد زمن طويل تشييد مسرح الرقص والغناء ترفيها عن السكان، فأقامته في موقع غرب بغداد، وقد باشرت العمل فيه لأول مرة المغنيات بديعة لاطي وشقيقتها خانم لاطي، واستمر العمل فيه بضعة أشهر. حتى أعلنت الحرب العالمية الثانية فانقرض هذا الملهى. إن إعلان الدستور العثماني كان فاتحة تدفق سبل المغنيات والراقصات، فتوسعت دائرة المقاهي والملاهي، فشيدت مقهى حسن صفو الكائنة في محلة المصبغة. وفي عام 1916 أسس ملهى أي مقهى الشط. ولما كثرت رغبة أصحاب المقاهي شيد صاحب مقهى طويعة مسرحاً في مقهاه، حيث عملت فيه الفنانة ألين التركية وماريكا ديمتري والدة المطربة عفيفة اسكندر. وفي عام 1920 جاءت إلى بغداد المطربة زكية جورج مع شقيقتها للعمل في مقاهي الطرب والرقص.